السلام عليكم، اهلا بكم متابعي قناتنا قناة النشرة الطبية في حلقة جديدة. والنهاردة هنتكلم عن دواء برازولام، مهدئ ومنوم لعلاج القلق والتوتر والأرق المستمر. ما هي الآثار الجانبية وما هي دواعي الاستخدام وما هي الاحتياطات اللازمة قبل تناول الدواء وما هي خطورته؟ ده اللي هنعرفه مع بعض في الحلقة دي، فتابعونا. ولكن قبل الدخول في الحلقة لا تنسي الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حتى يصلك كل جديد. ولو اعجبك الفيديو أو استفدت منه بمعلومات لا تنسي دعمنا بلايك أو مشاركة للفيديو. ما هي دواعي استعمال برازولام؟ نوبات الهلع، والتي تنتج من الخوف الشديد من حدوث أمر ما، وقد تكون مصاحبة بالأعراض التالية: العرق الغزير، صعوبة في التنفس، التعب والإعياء الشديد. حالات القلق والتوتر الشديد، والتي تنتج من المشاكل التي تواجه كل شخص في حياته، وقد تكون مصاحبة للأعراض التالية: صعوبة النوم، عرق اليدين والقدمين، العصبية الشديدة لأتفه الأسباب. حالات الأرق الشديد، والتي قد تكون مصاحبة لحالات الاكتئاب الشديد، ولكن لا يعني هذا أنه علاج أساسي لحالات الاكتئاب. الآثار الجانبية لدواء برازولام: الحساسية الشديدة والمفرطة لإحدى المكونات الداخلية في الدواء، تغيير في طريقة الكلام وصعوبة في التكلم، فقد تناسق الحركات مثل عدم القدرة على ربط زر القميص أو إدخال القلم في غطائه، الدوخة والدوار والإعياء الشديد، زغللة في العين وعدم وضوح الرؤية، ألم في البطن والصدر، صعوبة في التبول والاحتباس البولي، الصداع الشديد وعدم القدرة على النوم بدون الدواء، عدم انتظام الدورة الشهرية عند المرأة، نقص وانعدام الشهية مما يؤدي لنقصان الوزن، العرق المفاجئ، قرح المعدة والاثنى عشر وزيادة الحموضة، زيادة الرغبة في النوم أثناء النهار، الإمساك وجفاف الحلق، نقص الشهوة عند الرجال والنساء. ما هي موانع استعمال برازولام؟ إذا وجد لدى الشخص أي تحسس للمواد الداخلية في تكوينه، لمن يعاني من وجود مياه زرقاء على العين، لمن يعاني من قصور في وظائف الكبد والكلى والجهاز العصبي والتنفسي، لمدمنين المخدرات والكحوليات، لمن يعاني من قصور في الوظائف العضلية الهيكلية مثل الوهن والضعف العام، لمن يعاني من عدوى فطرية وتناول عقارات من عائلة أزول مثل كيتو كينازول وإيترا نيدازول، لمرضى الفصام والذين يعانون من ضيق في الشرايين التاجية، الحمل والرضاعة لمن هم عمرهم تحت 18 عام، إذا مر على استخدامه أكثر من 10 أسابيع. تأثير برازولام على الحمل والرضاعة: يمنع منعا باتا استخدام دواء برازولام في حالات الحمل، وخاصة في الثلث الأول منه، لما له من آثار ضارة على صحة الجنين. كما يمكن استخدامه أيضا في الرضاعة، حيث أنه من العقارات التي تنتقل عن طريق لبن الأم للرضيع. إذا كان عملك يتطلب التركيز مثل القيادة والتعامل بالآلات الحادة، فيجب ألا تستخدم الدواء، حيث أنه يؤدي إلى فقدان التركيز، مما قد يتسبب في حوادث كارثية للشخص الذي يتناول العقار أو من حوله. إذا حدث تأثيرات غير مرغوب فيها في أي وقت،
لا توقف العقار بشكل مفاجئ، حيث أنه قد يؤدي إلى أضرار جسدية كبيرة إذا توقف فجأة. برازولام والإدمان. دواء برازولام وبدائله التي تحتوي على مادة البرازولام لها خاصية التعود على العقار وإدمانه، وخاصة بعد الاستخدام لفترة طويلة أو بجرعة كبيرة، كما يحدث بكثرة في الأشخاص الذين يتعاطون المخدرات والمواد الكحولية. الجرعة وكيفية الاستخدام. يمكن البدء بجرعة بسيطة تتراوح من قرص إلى قرصين يوميا من تركيز 25 ملغ للقرص الواحد، وعند ضياع الجرعة يجب عليك أخذها بمجرد تذكرها، وإذا أضعت الجرعة وتذكرتها عند وقف الجرعة التالية فتجاهل الجرعة الضائعة ولا تضاعف الجرعة لتعويضها. كيفية التعامل مع الجرعة الزائدة من الدواء. في حالة أخذ جرعة زائدة يجب عليك الذهاب لقسم الطوارئ في أقرب مستشفى على الفور، وذلك لعمل غسيل معدة في حالة لم يتعدى الوقت بين تناول الجرعة الزائدة وغسيل المعدة ساعتين كحد أقصى. أما إذا زادت المدة عن ساعتين ففي تلك الحالة يتم أخذ المادة المضادة لسمية الدواء.